قعدتيني اليوم؟ قعدت من الصبح بروحي. بروح حق حجي مكي، بجيب لك بقر، رويد، ضماط، شلشلان. لحظة، ما بيك تجيب لي اغراض. بجيب لك خبز من غلومه؟ ما بي خبز. ايش عندك؟ يما ابى اتزوج. ردينا على هالسالفة؟ اي يما ردينا، ولازم نرد. يما هذه سنة الحياة، انا لازم اتزوج واجيب عيال. تعالي، انت ما تبين تشوفين عيالي. ايه تبتني تروح تتزوج. يلا خذ اقلبتها صياح لنا. يما اللي بعرس يطبلون له يغنون له ما يصيحون الله يهداك. وبعدين انا وين بروح؟ انا هني بقعد وياك وايهم شاهد وايهك. ايه تبتني تروح تتزوج، بتحب مرتك اكثر مني. لا يا يما لا، انت ايش قاعده تقولين؟ عذاري صج بحبها شوي شوي، بحبها يعني بحبها شوي، بس الحب العود حقك انتي الغاليه اللي جبتيني وربيتيني. هاي يمه زين، شعود تزوج سنه الحياه على قولتك، بس عاد هو بشرط. امري شنو شرطك اللي تبينه؟ انا موافق عليه. قعدون معاي هني في البيت طول ما انا حيه. الله يهداك بس يا يمه، وانا عندي مكان ثاني اروح له. اكيد بايلس في البيت هني، وانا وعذاري بنصير خدام لك انتي. بديتك طفاشه، أنا أرى أن تربيتي بتنقع في عينك وبتطلع مثل أبوك شهم ويودي. بديتك صج يما؟ إيه صج. عيل يلا روح بسرعة وخطبيها لي قبل أحد يروح ياخذها عني. ياه من عيوني الثنتين. تسلم عيونك. ليه الأمهات ولا بلاش؟ دفتك يما؟ يما؟ والدك ابي يتزوج بنتي؟ يا معذوري ما قلت شي انا ما غلط؟ انت ترى نسينهم من زمان يبون بعض، وبيني وبينك لو يجين على بعض حلوين ويننون. السبال في عين امه غزال، مبله كنا البخت. يا معذوري ترى احنا مثلات الاهل، وانا لو ما قال ان انت وبعذاري تحبون طف مو تحبونه تموتون عليه، كان ويت خطبت لبنيه. وبيني وبينك ترى مثل طفاش في الديره ما بتحصلي. مبلا قلوا الريايل من الديره. لا ما قلوا الريايل من الديره، بس مثل الطفاش مواميش الزين والحلا عنده. ايه الزين الحلا كله عنده.
زين ام عذاري، ايش رايك الحين؟ والله الراي راي ابوها. اي نعم، انا ما لي حكم عليها، هم بعد بنتي لها راي. اي نعم. اي على البنيه من الله تبيها، اذا ما وقف قلبها زين. شلون؟ ايش قلتي؟ ما قلت شيء ام عذاري، ما قلت شيء. خلاص ننطر راي ابوها. اعطيني يومين ارد عليك الخبر، اشاور ابوها واكلمك. خير ان شاء الله. حي الله من زارنا وخفف. امي قاعده تخطبش تحت عندكم. ادري وانا موافقه. ادري من كذي انا طرشتها لكم. ما رضت اول شيء، اقول له زفيتها زف عشان تروح لكم، قمت اصيح عليه دموع اربع اربع، يلا يلا راحت لكم. طفو شو اللي زفيت؟ امك تحبني وحتى هي تحبني اكثر منك. ادري، هي قالت لي من قبل ان انا احب عذاري اكثر منك، كمنا انت تحبها بعد. ايه من كذي اول شي استانست، بعدين مره واحده اشوفها زعلت طنقرت، لان انت بتاخذيني من عندها لا، وانا ولدها الوسيم الوحيد اللي عندها بعد. بعد هي مدودها قسما عليها، اول مره تخطب مدودها، انا بعد مدوده. اي صدق معذوره هي، دائما يصير كذي. لا قول طفو شو؟ سمي. سم الله عدوك. اقول سمي. بعد سم الله عدوك. اقول سمي. عد طفوش لا تقول سمي مره ثانيه، خلنا تحكي. انزين انزين، قولي قولي سمي، قولي قولي. اقول عذاري سمي عذاري. فضحتني وياها. تعالي يا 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 يما، بعدين بعدين بشوفك. سمي مع السلامه. يما يما انا موافقه. موافقه على شنو؟ وبعدين وين كنتي؟ فوق السطح. فوق السطح شو تسوين؟ ما اسوي شيء، اطير حموم. طايرين حموم ها؟ قاعده ببيت ان شاء الله. خير يمه. اليوم ياتنا ام الغبي وطلبت يدك حق ولدها. صدق يمه؟ الله يبارك في حياتك، الله يبارك في حياتك. ومن قال لك بالمبارك؟ وانت ايش تبين في هالودر؟ انت حين ما حصلتي حد تعيشين وياه الا طفوشو؟ يما حرام عليك، لا تقولين عنا كذي. الا بقول بقول، والصج ينقال، كان انصحك نصيحه ام حق بنتها. اي نعم، انا ما بك تغلطين غلطتي، ترى ابوك وطفوشو نفس الشيء. شلون يعني يما نفس الشيء؟ اثنين هما منهم فايده. يما الحكي اللي تقولينه مو بعدل، ام طفوش ويا طفوشو من زمان في فريجنا، وهما ناس طيبين وبصراحه ينحبون. والله من غشفي انتي. لا يما انا مو من غشفي، انا عارفه زين، اعرف طفوشو من صغارتي، يعني هو صدقنا غبي شويه بس طيب وحبوب وقلبه عود وما ينعوف. غباوته كثر متنا. يمايات على متنا الحين كلها كم من يوم ياود عنا الاكل وبيج هاللون يهف كنا عسو. حلي حلي في عيوني، حلي في عيوني قصب. يما يعني شو اقول لك؟ قاعده اقول لك الصج، تبين اشذب عليك؟ يما منك يا عذره، ما تعرفين مصلحتك وين؟ يما خلاص خلاص، اللي تبين اسوي، ما لي شعور من عقب كلمتك. هلا هلا بعمي، هلا عمي بعذاري، حيا الله النشمي، حيا الله الغالي، حيا. استريح استريح عمي، حيا الله من يامنا، تو نور الزرنوج. ايش فيك انت؟ ايش فيك؟ اكيد اكيد اليوم حظي زين، ايش عندك انت؟ ايش فيك؟ حصان انت حبب تحبب، ايش صاير؟ عمي الله يهداك، شايف انت اي واحد في الفريج؟ انت انت صراحه احسن واحد من رجال الفريج كلهم، اللي الكل يحبك، اليهال قبل قبل الكبار. صدقني صدقني انا ما مو مصرقه، بعد مو مصرقه، لان انا عارفك انت واحد قطو تمشي ورا الزفر. ايش قول لي ايش تبي؟ الله ما تصدق يا عمي، ايش كثر انا استانس لين تمدحني، ايش حلالاتها كلمه قطو طالعه من حلجك، قولها بعد، قول قطو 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 قطو. حبيبي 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 احبك احبك وايد احبك. شو رطيت انت؟ ذبحتني؟ عارف انا شو شكلك انت؟
حوذة بالله لا عوزني. يلا يلا اطلب منك ان تخليه يحنن قلبه علي، على الاقل بس لناخذ بنته بعدين اتفاهم اياه الاقرب. وعذاري حيك حيك، تعال ابيك بسالفه. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ اليوم ياتني مطفشه. ياتش مطفش والله، راحت ايش تبين اسوي؟ اصبر عود، ايش فيك انت عجول؟ صبرني. يلا قولي قولي. اليوم ياتو مطفشه تبي عذاري حق ولدها طفوش. شنو؟ سعد انا اشوفه يحببني فوق راسي وعلى يدي وعلى خشمي وعمي وعمي وعمي، وتعال مني وانا احبك وانا اسب واطقه ويتضحك. اتاري تحيل يبيني اوافج ان اعطي بنتي. لا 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 تصدقين لا تصدقين، انا لو بنتي صخله ما ربطها في بيت. إذن الحين شو اقول حق المره؟ ما يبي لها حكي. الله يهديكم عذاري، انا يعني اوافج ان ذي ياخذ بنتي؟ لا، انا بنتي ما ياخذها الا ريال مردانه، بنتي دانه ما ياخذها الا مردانه. كفو كفو كفو. ايه والله تدري شلون، انا مالي خص، انت كلمه مطفشه. ما يحتاج يكلمها، يعني انت بالله عليك انا اوافق ان بنتي ياخذ هذه الزهول ابيض؟ لا ما اوافق. والله البنت بنتك، انت كيفك وياها. شفيني بعد الصيح. ما حد مفطر قلبي ومأذيني ومرض الغيره. ما تدري ليش الصيح؟ لا ايش فيه الصيح؟ لانك رفضت. انا يا معذاري رفضت حق مصلحتك. ابي ريال ياخذها قد مقامها، ما ابي ياخذها راحت كذي بس، لا حق مصلحتها حق فايدتها. يا يبا ايش بلاش انت؟ صدقت والله حكيك عدل. قومي قومي خلي حكي قومي. يلا عذر والله يهديك بس. شفيك شفيك يا بنتي، شفيك شفيك الصحين. ما فيني شيء، راسي عورني. راسك عورت والله، لان انا ما رضيت. الشور شورك يبا، انا مالي كلمه من عقب كلمتك. اخ منك يا العياره، نفس الكلام اللي قالته لي من شوي، يبين عليها هب من قلبها. انا يا بنتي ودي لك شيء زين، انا ودي ان انت تصبرين ويك ريال ابرك منه واحسن منه، هذا اللي مخدي. بس عود يا يمه بس. ها ايش قلت لحين متمسك بكلمتك؟ انا ريال وعن كلمتي، وكلمتي ما تنزل له. خلاص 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 يا بنتي خلاص، من دام انت تشوفين هالشكل خلاص انا موافق. كيفك؟ الله يبارك لك. لكن عاد ها اللي عنده شرط. وشنو الشرط يبا؟ شرطه انك تجيب له الدونه. شنو شنو اجيب له الدونه يمه؟ هذه اكيد يا، لان انا لو يحطوني في ساطر غرقت فيه. ايش جراني فيه يمه؟ هي بالعماله يسوي هاللون عشان ما تاخذها. ايه بالعماله، يدري ان انا ما اعرف اسبح وما اقدر اجيب الدونه، بالعماله قال كذي. المجرم لقرع. زين يمه ايش بتسوي الحين؟ ايش بسوي بعد يا يمه؟ شكلي بموت علشان اتزوج، هذي اللي يبي بعد شنو؟ اي عليك طفوشو، كان زين تحف تسبح. اي سباحة الله يهداك انت يا يمه، انت عبالك السباحة سهلة، السباحة يبي لها نفس يمه، مو بهوي هوي كذي، وبعدين يبي لها وقت تتعلم، انا حتى لو بتعلم ما عندي وقت. شعري شايب يمه، رابعين صبيان اللي قدي واللي اصغر مني كلهم تزوجوا، ما بقيت الا انا، ليش؟ ايش فيني؟ ايش فيني زود عنهم يا يمه اللي ما اتزوج؟ يا عليك يمه لا تفهمها بدينك طفش. انزين يمه، تبي ازوجك واحده من بنات الفريج؟ ترى هذه ابوها معاند، هاللون شعرك بيشيب زود بتنطرها طول عمرك. يمه يمكن تنساها، تزوجت غيرها. انت اللي انسى يمه، انا انسى عذاري؟ انا الموت ما ينسيني عذاري، وانت تعرفين هذا الشيء زين. يمه تدري بتنساها ما بتنساها،
بتعلم تسبح ما بتعلم كيفك مللتني انت وعذاري مالتك. يمه بس هذه سالفة حياة او موت، يعني كنا واحد قايل لي قط روحك من فوق السطح على يابهتك. انت قد مرة شفتي واحد عاقل يقط روحه من فوق السطح كذي؟ لا. انزين هاللون؟ هم لا. لكن انا باقط روحي هاللون بعد. وين بتروح؟ بروح اي بالدانة مرة وين؟ اي دانة الحازة تعال. حسبي الله على ابليسك يا ابو عذاري، ضيعت الولد. جسو؟ ها؟ زين اللي انت هني؟ ايش فيك؟ صراحة متوهق. تخسي؟ قصدي تتخسي؟ انت متوهق وانا رفيجك. ايه عشوة؟ اقول لك متوهق متوهق حالتي حاله، لازم اغوص في البحر. وش نفع تغوص في البحر؟ هذه بعذاري وهذه شروطه، قال لي اذا تبي تتزوج عذاري لازم تروح ويا الريايل الغوص وتدش البحر وتنزل قوع وتجيب الدانه، مو بلولوه عاديه بعد، يبي الدانه العوده. باي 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 باي، صش طماع. هذا اكرع ذي طماع. ايش دراني؟ الحين انا شو اسوي؟ شو اسوي يا جسوم؟ ياه، عن انت اهلك كلهم غواويس وانت تخاف تغرق؟ اهلي ايش اسوي في اهلي انا غواويس ما غواويس؟ انا مواهبي غير، ما لها في البحر وهواله. ايش تبي احنا نسوي لك يعني؟ ايش السالفه؟ ايش السالفه؟ ما في حل، فكرت وايد وما لقيت حل. الله يهدى ورطني في هالسالفه ويلس مكانه. ولا ورطك ولا شيء، انت اللي معقد السالفه. انت بس ركز شوي، خل عندك همه، تعال مو طوب. اطوب؟ اي انت ايش عليك؟ انت اللي قاعده هني ما بتطبين، انا اللي باجوكم بعمري وبطب. لو كنتي انت اللي بتطبين كان نسيتيني ونسيتي هلي وطوايفي بعد. يعني خلاص؟ اي خلاص انسي، لان الحكي سهل لكن الصعب هو الفعل. الفعل يا عذاري. مشكور، امنتك الله. تعالي. ايش فيك؟ انا تقشمرياج. اصلا كنت اختبرك ابا تشوف ايش كثر تحبيني، والحين تاكدت. عيال تعلم تغوص. عفا عليك، اوف اني بتعلم اغوص. مو بس كذي، لو بيقطوني بعد من فوق السطح على راسي بعد ما عندي مشكله. اي شيء اسوي في الدنيا علشانك بعد ما عندي مشكله، بس علشان تعرفين ايش كثر انا احبك. يعني بالطب؟ بطب بطب طب خشنه. غواص غواص. بقيت افطس، ايش رايك فيني؟ ايه يبين تعرف الطب. نشف ريجي، بروح اشرب لي بولدي ماي وبوي اكمل وياك. مع السلامة. مع السلامة. اه يا مال، جسوم ها الماي مالح حرق عيني. اي مالح؟ هذا اللي حاط لك بس فنيات، المره الجايه بحط لك بلدي ملح. ها ايه يلا قوس قوس قوس، لازم تقوس نص ساعه. يوم ليه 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 يا الله يا الله يا الله بم بم يا الله يا الله يا رجال يا جماعه بم بم يا الله يا الله يا الله. بس ما بي تعبت، ولا ابي بالدانه ولا ابي اللولوه، ما بي. يا استدلع علي انت يا القوس بلا كذي. لا هي غوص بلا كذي، انا تمللت وتعبت بغيت اموت. بقول لك اسحبني انت ما تسحبني بعد. سكنهم مساكنهم يما طفوش، ايش فيكم استخفيتوا؟ احد يغوص هني؟ اي عيل وين تبين اغوص يما؟ شوي شوي الواحد يتعلم. انا ابتدي اول شيء ابتديت بطشت، عقب بايب لي سطل صغير، اللي عقبه بايب سطل اكبر منه، وعقب بطب في البير، وعقب البير بطب في العين. شوي شوي اجرب، شي رطني جسوم واجرب، عقب
آخر شيء آخر شيء آخر شيء أطلب في البحر. أنت كيف عبالك أنا مجنون سيداوي وقت روحي في البحر؟ أقول يا قردة حظي، إذا على جسوم بيعلمك الغوص. عزة الله غصت. غوص، حط راسك غوص غوص غوص. الله يهلوش مصدقة روحك يا رعيلش مخدي الله يرحمه. ها؟ طفشي بس خلاص، أنا أعتقد أن مستواك لهني زين. أنت كذا تقدر تجيب نص الدانة. قم بدل. زين خلنا أكمل عشان أجيبها كلها الدانة. ليه باكر بنكمل؟ قم بدل، خل نروح القهوة عشان نشرب لنا سكينات الشاي. أوقف! تقيت مثل المخدي. أوه يا مال! نهمي يا يبا، هذا نهمي كذي. ياس عرفك انت. وداود شخبارك؟ خير تمام. عندك شاي؟ اي موجود. يجيب لنا سكناته ثنتين ثنتين ان شاء الله. شخباركم؟ الحمد لله تمام. شلونك؟ الحمد لله. يسوم اشوف رفيجك طفاش قاعد يفكر بروحه، عسى ما شر. اسكت يا ابو داود، الطفش يبدش البحر. يبدش البحر؟ ايه نعم ابو داود، بدش البحر. زين وش اللي مانعك يا ابوك؟ المشكلة مو في دشة البحر، المشكلة اني لازم ادش البحر واجيب الدانة بعد. تجيب الدانة؟ زين وش حقك تبي تجيب الدانة؟ هذه شرط بعذاري، إذا تبينا عرسك على بنتي لازم تجيب الدانة. ايه سالفتك مثل سالفة أبوك الله يرحمه، دش البحر علشان يبي الدانة. يا دش يكون يدش في سنة من السنين يا أبوك حق إنه أخذها طاق صدره، وأنا كنت هناك وقال لي يا ناخذه أبي أدش ياكم البحر، أبي أقوص علشان أطلع الدانة. وش لا أبوي في الدانة؟ إيه لو تدري يا طفاش، قال لي يا ناخذه أبي أجيب الدانة هدية حق مطفاش. بوه يعني صار كذي؟ اي والله طب ذيش الطبة ويا أبوه حق مطفاش وهو جثة الله يرحمه. يسوم الحين أنا اللي أبوي ما صحت، اترك الشذب والعيارة عنك واسكت. يلا عاد كمل كمل يا أبو داود. والله شو أقول لك يا أبوك، الغاصة يقولون ان طب البحر وطمس ومن الخوف مات. الله يرحمك يا يبا، رحت وشكلي انا بعد بالحقك. لا يا طفشي، انا متاكد ان انت بتجيب الدانه. طيب هالطلف وايهك انت بعد. لا يا طفاش لا، انت لازم تدش الغوص وتغوص وتجيب الدانه، انت غواص ولد غواويس. دقيقتين صار لك بس. يلا بعد. انا عبالي بعد رجال صدق قاعد احاكيهم، قاعدين اللي يقصون لي في الهواء. اقول اذا هذه ابوليها الله يعين على تاليها. الله خلنا نشرب شاينا. يمه تشوفيني يبين علي غواص؟ صبري صبري شوي. ياه غواص ولد غواويس بعد. يلا يا طفشي انه خذي ينطرك، ترى مو براضي دش القوس بدونك يا شيخ القواويس. صدقت صدقت يا جسوم، بس بيني وبينك انا للحين ترى شوي خايف بعد. ها انا بعد خايف عليك، خايف ما اشوفك عقب هاليوم. وي فال الله ولا فالك يا جسوم،
فولك ما قبلنا؟ لا غلطي مو بقصدي، بس من خوفي عليه. تدري طفشي رفيجي وانا ما عندي في الدنيا غير الطفشي. لا تخاف لا تخاف يا جسوم، انا برجع لك برجع لك. اصلا هناك بيني وبينك اذا ما قدرت اغوص ولا بغايص ولا شيء، باتم كذي يالس هناك في البانوش. المهم انت صج دربتني وعلمتني الغوص وما قصرت، بس انا بعد ليه ما رش فيني، من اخلي ريلي في الماي تجيني نافنط للدياي. اوه اي ترى ما يبي لها شيء، انت خذ نسام وايد وغوص، اخذ الدانه واظهر زيتوت. لو عليانا كان انا بطلعها بدالك، بس بعذاري بالعماله مطرش ناس وياك اساس يبي تشوف انت اللي بتظهر الدانه ولا غيرك بظهرها. ادري ناوي عليه الاقرع، لكن حريمته بارد قسما عليه. الطفشي خليك جري، نفس ابوك الله يرحمه يقول لك كان جري غيص. روح انت بعد روح، ايش فاني تجرئت ابوي؟ ما ذبحت الا جرئته. يلا يلا خلنا نمشي، تاخرنا على الريايل. الوداع امي الوداع. امي طفشي قبل ما تغوص البس الكوت البندي مال ابوك اساس ما تبرد، انت في البحر تحت. جسم امشي امشي، ايش شكلها بتذبحني ويا كوت ابوي البني؟ امشي بس امشي. اي كوت امي تعال ما يبروحك امي. يلا يلا يا طفشي انت اخر على الوالم بسرعه. اذتني ويا الكوت البني عيل. طيب عليك على امك، اروح الغوص تعطيني كوت طفوش. اما انتك الله يا طفوش. عذاري الله يهداش، لا تخافين انا برجع برجع اذا الله كتب برجع ان شاء الله، وبايب لك الدانة ان شاء الله يا الدانة، يا احلى دانة في الدنيا انت. لا تخافين ترى جسوم علمني اغوص في الطاشت، اول شيء حط لي ملح وايد حرق عيوني، يعني خلاص تعلمت عودت على البحر. انا الحين ان شاء الله انا برجع اذا رديت ان شاء الله يعني بالسلامه، بايب لك الدانه عشان تطزين بها عين ابوك. ان شاء الله ان شاء الله بترجع يا طفو. شنو ان شاء الله فشلتينا؟ الوداع يا عذاري الوداع، مع السلامه. لا فيك يا طفو. قلعته امشي. البيت كريم بدونك يا طفاشو، ما اندرى تاكل ترقد. الله يردك لي بالسلامة ان شاء الله. هذا البشت ببرزه لك ان شاء الله لين رجعت تلبسه في ليلة عرسك. وحشني وحشني. بحر بس عشاني انا؟ لا والمصيبة انك ما تعرف تسبح. ايه الله يردك بالسلامة ان شاء الله. ونيب طفش وصغير مدلقم يشيل الفريج كله. الله يردك بالسلامة. يا ناس يا اهل الفريج الغاصة وصلوا. يا ناس يا اهل الفريج الغاصه وصلوا. يا ناس يا اهل الفريج الغاصه وصلوا. طفوش رجع طفوش رجع. طفوش طفوش رجع. تعالي عذرا ايش فيك مستعيله؟ ابي الحق عليهم يمه. بتلحقين عليهم. اوقفوا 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 اوقفوا. واقفين واقفين ايش فيك؟ اوقفكم وراي. لا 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 يراجعون. ها طفشي وينه؟
اللي لوني رجل. يا وش تقول انت؟ طفوش اكيد انت بردان لا بردان طفوش انت ما في شيء لا ما في شيء بس بردان بردان لا بردان اخوي لا بردان شوفي كلش بردان شوفي ما في شيء بردان شو عليك يا ما هددني بروحي رحت هيا على شباب هيا على شباب كيما ليش هددني بروحي طفشي ليش هددني بروحي العب ويا من الحين نروح لوانم يا من طفشي ليش هددني بروحي من اللي يحب يهددني ليش انت ما ماتت ما ماتت ما ماتت طفشي انت حي ادوني عمي بعذاري طفشي انت ما مدت ما مدت جسوم انا راقد قلت ارقد احسن من انه اخذك رفني كرف اسبوع كامل سويت روحي راقد عشان افتك من الشغل انا قلت لهم والله قلت لهم عرض طفشو ما يموت تعب الغوص صايدوني مطلعش انه اخذه سويت روحي راقد اسبوع ها عمي بعذاري شلون الحين بتعرشني على بنتك ولا لا بعرسها عليك على سنة الله ورسوله